شام طول عمرها عايشة بيناتنا، نحن عم نضحك ونحن عم نبكي ونحن عم ناكل، لك حتى وقت منكون نايمين تكون نايمة بيناتنا. ولك انت لما بتطلع بوشي وبتضحك بتضحك لإلها مو لديما. عم قلك اسمي مشان ما تناديني باسم تاني. ولك رد، ليش ما عم ترد؟ ما في شيء اقول لك اياه. لك انت بتناديني باسمها باكثر لحظة حميمية بيناتنا. يلا قولي للناس انه كنا نايمين امبارح مع بعض. شو؟ لك يا ريت تموت لارتاح منها. اشتقت لك شامي، اشتقت لريحتك، لمسامات جسمك، اشتقت لكل شي فيكي.